ولا معروف، مرحبا بهم. افتتح بهذا الفيديو وهذا الخير هذا، اللهم بارك، من المحل ديال السي عبد الوهاب القراري. تبارك الله على عمي عبد الوهاب. كي داير عمي عبد الوهاب؟ ها انتم تولعوا معنا متابعينا، تولعوا معنا متابعينا الكرام. شوفوا la couleur هنايا كي دايرة، اللهم بارك. ها انتم شوفوا la couleur هنا مليح، اللهم بارك. ها انتم مليح، اللهم بارك. نعاود نرجعكم. عبد الوهاب، بخير عليك؟ تنكثر الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، الله يجعل البركة، بسم الله. 300 معلومة. بارك الله، اللهم بارك. خيرات مولانا، خيرات مولانا، اللهم بارك. معروف السي عبد الوهاب بالجودة والمليح. شنو هذه عمي عبد الوهاب هنايا عندنا؟ ديال قاطنة. قاطنة. هانتوما هذه قاطنة، هانتوما قاطنة هنايا. داك السن مع الكتف. السن مع الكتف. شوفوا الغبرة تبارك الله، شوفوا اللحيمة كيفاش دايرة تبارك الله، اللهم بارك. والتقطيعة، ركزوا لي على التقطيعة. ها انتم وهنايا داك من الجيو. الجيبو. داك من الجريد. من الجريد. هذا من الرقيق هنا، هذا كتف. اللوحة. اللوحة. وهنا اللوزة. اللوزة، ها انتم اللوزة. وهنا داك الصدر. الصدر. وهنا عمي عبد الوهاب؟ طلعة هذيك القاطنة. طلعت القاطنة. وهنا ها اللي بغيت. ال touche ديال ال viande hachée. ال touche ديال ال viande hachée. هنا يا عمي عبد الوهاب كلوه. كليوه. شحال الكيلو داير هذه؟ 100 درهم. 100 درهم. وهنا اللي بغى الكفتة، ها انتم، ها هو، ها المكونات ديال الكفتة على عينيكم، ها انتم تولعوا معايا. القيمة والبوسويط. هذه هضرات نقية ديال اللحم، تنصاوبوها كفته وخلاص. ها انتم الكفتة، اللي كياكل الكفتة عند السي عبد الوهاب، ها المكونات ديالها، ها انتم، ها عين باين، ها طروفه ديال الهبره، شحيمه وتنقيه خفيفة ديال اللحم. كي داير سوق الكسيمه عمي عبد الوهاب؟ السوق كاين الثمن مليح، الثمن. مليح بالثمن. الثمن كيطلع، الثمن خصو الثمن. شفت واحد الملاحظة اليوم عندك عمي عبد الوهاب، العنزي والغنمي بحال قليل. يا سيدي بدينا تنهربوا منهم لان مع الثمن ديالهم دابا الناس ما كياكلوهمش، قليل. هناك غير تنقبوا صافي، البقري اللي كيتكلى حنا تا غاديين معاه. واخا هكاك راه كاين العنزي عند السي عبد الوهاب. ها انتم العنزي. جدي سنان الحليب. ها انتم جدي سنان الحليب. شحال واصل الجدي اليوم عمي عبد الوهاب؟ 120. 120 درهم. 120. وصلك الفيديو ديال السي موحى مؤخرا؟ السي موحى كنقولوا غير فوقاش يوصل النهار فين نوصلوا لعندو نزوروه لوجه الله، نتلاقاو مع ذاك الرجل ونجلسوا معاه شي سويعه، تنطلبوا من الله تكون قريبه نمشيو نشوفوا نصلوا الرحم مع ذاك الرجل، وعزيز علينا وحبيبنا، هو صنايعي وولد الصناعة وما عندوش الفم تلاعب، غير الكلمة الطيبة وثقيل ورزين، والله يستر، الله يخليه لوليداته ويستر الجميع. خويا بيقا احسن شواي تيدير الكفتة السوق ابوري. تبارك الله على عمي عبد الواحد، الصحة مزيان، كلشي بخير، كلشي بخير عمي عبد الواحد. الله يبارك فيك اخويا خالد. البلدي اليوم عمي عبد الواحد؟ دائما البلدي. البلدي. دائما جزاك الله البلدي. الشركة عندنا حنا غير البلدي. البلدي. غير العجل البلدي والفرخ صغير. 180 190 200 كيلو ما تيفوتوهاش. الحمد لله الا حسنا مع القبيلة ديالنا ومع ال client ديالنا ومع الوجوه. الله يجيبنا معاهم الصواب. هانتوما متابعينا الكرام. نعم عمي عبد الواحد، شنو قلتي؟ اللي دا شي حاجة يشكرنا، ما يبقاش يعايرنا. لا لا، ما كاينش. ويدي المليح ويدي الحاجة اللي تعجبو. هانتوما، هذه قاطنه، ياك عمي؟ هذه قاطنه هنا. قطنه، هذيك حتى هي قطنه. هذه قاطنه هنايا. هذاك الملج. ملج هنا. هذوك قليعات. قليعات. قليعات، هذا الكتف. هذا الكتف. الكتف. هنا. هذاك الرومستيك. الرومستيك، خلاص. هذه الرجله، رجله هنا. بلاتي، هنا عمي، هنا نمشيو مع هنايا بعدا. هذوك الكليوات ديال كليوات. الشوايه. كليوات الشوايه. شوية. هادو هذه كفته. ديال الكفتة. هانتوما المكونات ديال الكفته، هذا هو اللي كيستعمل عمي عبد الواحد الكفته. هانتوما مكونات الكفتة هي هذه، هانتوما هي قدامكم. اللي كياكل الكفتة عند عمي عبد الواحد هي هذه الكفتة، خلاص. هنا شي حاجة تنقطعوا له، هذا المدور. مدور. مدور ديال الكتف. ديال الكتف. شنو عندنا اللي قلتي يا عمي؟ طابق، خلاص. الغنمي ما بقاش كيوصلوا للجزار دابا. الغنمي دابا ديال برا تيتعبر ب 2500، اللي بغى شي حاجة كيعبرها ب 2500 ديال برا، ماشي ديال البلاد. هاد البلاد ما تهضرش معاه، ما تهضرش معاه. ديال كاين شي مليح، حاجة زوينه. انا جاي عندك السي عبد العالي. 2500 اخويا، لا جبتيها اش غتقول معايا؟ حنا 100 درهم وجاتهم قاصحه، ما تيقربوش عندنا كاع دابا. الله يكون في العون. امين. لا ورحنا تقهرنا بلاصتهم اللي كتوجد لهم، ورحنا تقهرنا هما ال client. الله يكون في العون. مول نص كيلو، مول كيلو ضارب، ومول كيلو ما بقاش تيقرب عندنا والو. مشاو هربوا للدجاج دابا وبيبي. ايه، واش غادي نقول لك اخويا؟ قبل عبد الواحد، شكرا، تبارك الله عليك. داير الغزال، سي دريس كساب معترف به في اقليم الحاجب وفي مكناس. كتعامل مع السي عبد الواحد، شحال انت كتعامل معاه؟ الله، شي 15 عام. كدي منه من غيره ما لا، ها هو يقولها، ما كاينش. الماكلة للدار، المناسبه. اللحمة ناضيه، الله يعمر هذا. هو صبح علينا برك على خير، الله يعطيه الخير. من هنا تال من هنا حتى لتيزي، ايت سلام يقرام. يقرام. يقرام نايتي عزب. هاي عز، تبارك الله عليك اخويا دريس، الله ينورك. كي دايرة الكسيبه؟ ها هو الثاني. ما تهضرش على الكسيبه كاع، ما تهضرش على الكسيبه. ودريس ديالنا وراجل مزيان وطيب، كيتصرف معنا مدة 15 عام. كانوا الفلوس يدي، ما كانوش الفلوس يدي، يصيفط الولد، يصيفط المراة، يصيفط اللي يصيفطو كنعطيو له، ما كاينش المشكل. ومرحبا به، والله يحفظو لينا، الله يعاونو. تبارك الله على السي دريس. صاحب واحد سنين، من ايام الطفولة حتى دابا باقي الان. اللحم ما كتقداش في شي بلاصة لا. اخرى. والو. كي داير السي عمي عبد الواحد في التعامل، في الجودة ديال اللحوم؟ عم راس العتيبي، حاجة مزيانه، مناسب، ثمن مناسب ومنخفض. عندك الفلوس دي، ما عندكش ما. ما بلا غير التليفون يجي يصيفط لك اللحم. هذا هو الحق. هذا الصيف خدمنا معاه. ها. خدم معنا هذا الصيف هذا. ياك؟ خدم معنا هذا الصيف هذا غير وزنات 70 كيلو، 80 كيلو. الله يعمرها دار، العائلة ديالو الله يعمرها دار. غير التليفون ما كنصيفط. كنصيفطوا له اللحم حتى للدار. حتى للدار. خويا داك. ديما. كنتواجدوا عند السي عبد العالي المليح، اللهم بارك، ديال العنزي، مليح ديال العنزي بدرجة اكثر. العنزي عنده، العنزي كيغلب على الغنمي. الغنمي ناقص شويه، قليل عنده، الكمية قليله، ولكن العنزي عنده الكميه، اللهم بارك، ديال. ها انتم، تبارك الله، ها انتم مليح العنزي عند السي عبد العالي. معروف السي عبد العالي بالجوده. واللحم جديد يلا الصباح. ها انتم، ها انتم مليح، تبارك الله. ها باش كنقول لكم الغنمي عنده نقص من ناحية الكمية، قليل في السوق، هذا السبب. الماركة الحمراء دابا البلدية ديالنا قليله في السوق. ديال قلموس هذيك. ديالها قرموس. راه اذا بحكم ديال قلموس ما بغيتش نبين لكم، راه عنده ديال قلموس كاينين تقريبا ثلاثة ديال قلموس. ها هي كاينه الصغليون اللي موجودة دابا في شي الله يسلمك ديالها هذه. شحال وصل الثمن اخويا؟ 2500. شحال؟ 2500. يعني 125 درهم، 125 درهم. هادشي راه مازال غير في السوق. وبقاو معانا، غادي نشوفوا حاجة اخرى لداخل عند السي عبد العال. ها انتم، ها انتم، ها انتم الصدق المليح ديال ال deuxième. ها هي المليح ديال النعجه خوخه. ها انتم تبارك الله deuxième choix، النعجه مليحة مهبره تبارك الله ومشحمه. الميدان ديال بصح المليح، دوك العام نمشيو 40000 ريال للدرهم. ها انتم اللهم بارك. مليح مليح. انا احمد ها لا ما جاش. النعجه مليحة تبارك الله. كيلو شحال اخويا؟ 130 درهم. 130 درهم. مليح ديك الدرهم. مازال جديدة. و complet؟ complet ديالها 3600. complet 180 درهم. مليح مليح تبارك الله. كي داير سوق الكسيبه اليوم اخويا؟ ديال الغلا لا كاع دابا الهضرة ديال الغلا ديما خير، كاع ما يعوج ما يكون غادي السوق، باش الكسيبه قليله. الكسيبه بالنسبة للجزار قليله دابا، راه غير تروى شي شوية ديال الشتاء غادي تقلب السوق 200%، ما يبقاش هذا الحساب هذا. الا كان الحساب يبيعوا 2050 غادي يجيب 2008، غادي يجيب 120 درهم. هادشي راه غادي غير بزاف. ولا دير معنا شي حنا بو هادشي هذا راه ماشي هو. كنتواجدوا في المحل ديال السي عادل بوعبيد. هانتوما تبارك الله. حمام مليحة تبارك الله. السي عادل بوعبيد. وعليكم السلام. شحال وصلت الخير اليوم اخويا عادل؟ 100 درهم. 100 درهم. هانتوما بلدي. قرب قرب عندي اخويا قرب. شوفوا la couleur. أنا. la couleur. انا طلع كتيبان داكشي التليفون. مليح تبارك. قلب يا خويا قلب. هانتوما عجل بلدي. كتيفاتو على قدو مازال ما ترينيش. الثمن قلنا 100 درهم. و الطريف. الطريقة البدري 100 درهم. اخويا سي محمد الله يعمر به. الغرمي 120 درهم. العنزي. كي داير سوق الكسيبه اخويا عادل؟ الكسيبه غالي، قلنا له الباع غالي. هنايا شنو كاين اخويا عادل هنا؟ قويتنا. قاطنه هنا. ضلعات. ضلعه. هذه قويتنا مفصلة. هذه هنايا هنا. قويتنا. قيطنا هنايا هذه. شوفوا تبارك الله انتم، قرب لكم مزيان. شي كلمة لعمي موحى. يسهل عليه ويجازيه بخير الله وصلوك الميساجات ديالو، السلام ديالو وصل؟ وتنبلغوا له السلام من هنا حتى الدار البيضاء كاع فوتوا بني من لا لهيه. انتم اللي بغى شي حاجة عند وقالوا على بني من لا قصبت لا قلعه سراقنا حتى الدار البيضاء ونجيبوه الدور للحاج. انتم عند السي عادل بوعبيد. ها هو هاش راه كتدخل من باب السوق، ها هو هنايا. تواجدوا عند السي محمد. السي محمد كي داير خويا؟ لاباس خويا خالد. لاباس عليك؟ ماشي مزيان. صحيحه. بارك الله فيك خويا خالد. مزيان. الحمد لله الساعة. طيبة. تحياتي ليك وللجميع. الله ينورك. جميع المعلميه الكبار وحتى الصغار. تحية للسي موحى اللي سلم على الجزاره ديال اكوريا والسبت. هادشي تا هو راه تنشوف، واخا ما تنعرفوش انا تنشوف في فيسبوك تبارك الله عليه حريفي. راه صيفط واحد السلام للجزاره ديال اقليم الحاج. يا صيفط واحد السلام تبارك الله الناس ديال الحاجب وديال اكوراي وديال السبت. الله يعطيه الصحة داك السيد استاذ تبارك الله. شنو هنا عندنا السي محمد؟ خويا خالد. العظم ولا بلا عظم؟ ما كاينش العظم، ما كاينش. نحيدوه تنحشمو. شحال دايرة الخير اخويا السي؟ خويا 13. 65 درهم اليوم الحم ديال الراس. 13 ديال سنان الحليب. سنان الحليب. الفرخ. هذا الطرف ديال ديال الخنفره هذه. ديال الخنفاره. هنايا هذه خلاص الجلدة ديالو. بحال الكرعان هادو كتكرر الكرعان كيتشوطوا. 65 درهم. 65. شحال وصلت الدوار اخويا سمو؟ الدوار اخويا 35 درهم. شنو فيها الدوار اخويا سمو؟ الدوار اخويا فيها كرشه، كرشه، فيها بوكور، بوكور، بقى تبارك الله، مسيرنات، قربه، جبنه والريه. والريه. وخلاص الكرعينات راه هما معروفين تما، خلاص كان عندي العجل. الكرعين شحال داير اخويا سمو؟ انا اخويا كنبيعهم 60 درهم. 60 درهم. خضر. خضر 60 درهم خضر. 60 درهم خضر. سي مساعد، كي داير عمي؟ لاباس عليك؟ ها انتم شنو عندنا اليوم عمي مساعد؟ عندنا سيدي البقرة صغيرة. البقرة صغيرة، ها انتم ال couleur ديالها تبارك الله. البقرة صغيرة، ال couleur ديالها مداكش. هذه الحمد البقرة، ها انتم الفن. مليح. تولعوا لي متابعينا الكرام في la couleur ديال اللحم، في la couleur ها انتم ها. شحال واصل داك الخير عمي مساعد؟ شحال واصل داك الخير؟ سيدي 90 درهم. 90 درهم. حط ديك اللي حطها هنايا عافاك. ها انتم 90 درهم. هذه البقرة، ها انتم شوفوا. انا سيدي حال مليح. سي مساعد معروف باللحم deuxième اللي هو البقرة. الكفتة شحال دايرة عمي مساعد؟ كفتة هي 90 درهم. كفته 90 درهم. كفتة 90 درهم واللحم 90 درهم. 90 درهم. السلام ورحمة الله وبركاته. ماشي كبده مليح كاينه. شحال واصله الكبده على ديك الكبده؟ كبده سيدي 2400. 2400. وديك الدواره شحال؟ الكبده جبد 500. 500 الكيلو. 500 الكيلو، بقرة الساتيه. بقرة ستاسيه. كي داير السوق الكسيبه عمي؟ سوق الكسيبه سيدي كاين التهنا، كاين الهضرة. الحمد لله. عمرو كنت احسن مني. والله جبتي سي عمي مساعد. اللهم آمين. سي عبد الجبار، تبارك الله على خويا عبد الجبار، كي داير؟ الصحة مزيان؟ البلدي اليوم اخويا عبد الجبار. مليح اخويا، داكشي البلدي، داكشي بلدي اصيلي. شحال باش مشري داك الخير؟ يا خويا راه 2 ملايين ونص. 2.5. 2.5 اخويا، كيما بلدي. ها الكلوه ها هي القطنه. هانتوما. ها هي القطنه، ها هي قطنه كتير. كتف. كتير، داكشي بلدي. جينا. شحال وصل الثمن اليوم اخويا؟ صافي. شحال وصل الثمن اليوم اخويا؟ ثمن اخويا 100 درهم. 100 درهم. 100 درهم. هانتوما. روميان داكشي. هنايا شنو عندنا؟ روميان de choix داكشي. هنا الطرف ديالاش هذا؟ هذا ديال الرجله. الرجله. ديال الرجل. هنا. هذا تا هو الرجله، ديال الرجله كاملة هذه. الرجله كاملة. الرجله كاملة. ها هي بروميان de choix. شنو هنايا عندنا؟ هذا الطياحن. شحال داير؟ الطياحن هادو. شحال كاين الكيلو؟ لا بالواحد. بالواحد. 60 درهم بالواحد. 60 درهم. الطياحن داكشي. شحال وصل الكفتة اليوم السي؟ 100 درهم. 100 درهم. 100 درهم، لا غلا على مسكين. والسوق الكسيبه كي داير اخويا؟ السوق اخويا غالي. الكسيبه غادا كتنقرض اخويا. يا غادي تزيد واحد شوية بنادم فلوس وما يلقى ما يشري. مليح العنزي. الاستاذ القرواني، الاستاذ القرواني. الله ينورك عمي ميمون. هذا الابن ديال عمي ميمون. مليح تبارك الله. عند السي ميمون اختصاصي في العنزي. تبارك الله على عمي ميمون. هو هذاك هو بانا. عمي ميمون. سي موحى هو بانا. قال لك واش تنبيع الهضرة ولا تنبيع الهبره؟ برافو عليه. ها انتم عمي ميمون المليح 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 ديال العنزي عند السي ميمون. زاد ديال الثمانينات. ميدي عمي ميمون. بخير ايما. هنا. واش هي الحال؟ صح. هنا. غيدو خام كلشي مزيان. الله يبارك فيك. نتبلغ السلاميه الجالية، اوروبا، فرنسا، ايطاليا، سبليون، هولندا، جميع. والله يحد الباس من هاد الحروب هادو. راه المليح تخر عمي ميمون. المليح والنيران المليح مرحبا. تبارك الله. ديال مرحبا. خيرات. مرحبا. تحياتي لموحى. بيتني عمي. الرحمن اخويا. بيتني لا ليس ولد مازيغ ولد عمي موحى. هاني مازيغ ايدي. هو ماذا ستيني دي مازيغ. موحى لا ستيني غاش تبلغ السلام. سي وراي. سوق الكوراي استبلاق السلام سي سوق الكوراي إناش إذا زنزا خواج ما زنزا الهبرة ويني الهبرة داي الزنزا. غنشا ذي. انشاد والووال. ها؟ ها ونوغجديم. دبر نتغذ مازيغ ذي يتساوى، دبر نتغذ عرب ذي يتساوى. ونوغجديم محاول وغجديم ايديا. اخي حيو ربي ان شاء الله ندوغر ان شاء الله. ربي نعاود ديخ. شتي ديال الثمن اللي استقع مي؟ ثمن 2400. 2400. l'extra luxe، l'extra luxe، هاك سوم l'extra شاشي سكوشي سند l'extra غيسنا الحليب غير البلوميانه البلوميانه. وتبارك الله على المهياوي. تبارك الله على عمي ميمون ديال السي عزيز باسو الديار الفرنسيه. انتم اللهم بارك. لحم مليح. شنو عندنا هنا يا خويا؟ هذه الطلعه. هذه الضلعه، هذه هذا السن. السن. عندنا هنايا. الصدر. الصدر. عندنا الكتف. كتف. عندنا الطس. بس. عندنا الملج. الملج. شحال وصل الثمن اخويا؟ اللحم داير 100 درهم. 100 درهم. 2000 ريال الكيلو. 2000 ريال الكيلو. الكفته شحال واصله؟ الكفته دايره 110. 110. السوق داير 100. والغنمي شحال اخويا؟ الغنمي داير 120. كي داير في السن هذا؟ هذاك سنان الحليب. سنان الحليب. غنمي سنان الحليب 100 درهم. هانتوما. مرحبا بالجميع. كي داير السوق الكسيب اخويا الحبيب؟ خويا السوق كاين ثمن. كاين ثمن. السوق طالع كاين ثمن. المهم انا صورت معكم اليوم جزار جديد كينضم للمجموعه. خيرات مولانا اللهم بارك. تبارك الله عليك. سلمنا على المعلم ديال بني بلال، راجل طيب ما عمره سلعه، عنده الجوده ما دايراش، الله يعاونو على ولادو. شنو عندنا هنا اليوم؟ حنا في السوق زاكوري. إيه شنو عندنا؟ كاين العنزي، كاين الغنمي. العنزي الغنمي. كاين الخضار، كاين الروز، كاين القواور. شحال وزن العنزي اليوم؟ 400 الكيلو. 120 درهم. 120 110. الغنمي بحال بحال. كي داير سوق؟ 120 110. كي داير سوق الكسيبه؟ السوق غالي، السوق غالي كنقضي. حنا خدنا غير نخدمو. حنا بايعين هنا 1,047,000، ما كاين حتى درهم، كاين جدود ومصاري. الله يخلف. الله يحفظك. ماشي مزيان؟ ماشي بخير. شنو عندنا اخويا؟ يلا شنو كاين هنا يا خويا؟ هنايا شحال دايره الكبده؟ كيلو 2600. 2600 الكيلو، 130 درهم. وهذه انتم الخير تبارك الله. ديال العنزي. العنزي. منطقه معروفه. شحال دايره هذه؟ شحال دايره؟ هو راه complet. 2600. 130 درهم. 130 درهم. هنايا شنو عندنا؟ لحم الراس. بالعظم ولا بلا عظم؟ كنخدمو فيه غير البصله ديالو بحال دابا هانت. البصله ديالو هذا اللي كيكون فيه اللحم ما كنحيدوش. شحال واصل الكيلو هذا؟ 60 درهم. 60 درهم. مثلا على اللسان. اللسان. العكاز. هذا اللسان شحال داير؟ تا هو 60 درهم. داير تا هو 60 درهم. والعكاز؟ العكاز 60 درهم. 60 درهم. بحال لحم الراس. كرشه 35 درهم. 35 درهم. اكوراي. حاجه رخيصه. والكرعين؟ الكرعين على حسب الحجم. على حسب الحجم. كي داير السوق الكسيبه في السوق اخويا؟ دابا حنا صحاب السقوطه. نعم. فهمتي؟ دابا حنا صحاب السقوطه كنسمعوا الغلا، تبدل علينا هذا الشيء كامل. الدوره كنا كنديوها ب 2000 درهم ولا كنديوها ب 3000 درهم. 3000 درهم. علاش؟ لان حيت كتزاد على مولاي كيزاد علينا حتى حنا. والله يدير الخير اخويا. امين اخويا. غنشوف اخويا. الجميع. هانتوما اللسان د العجل هذا. اللهم بارك. مرحبا بالمتابعين ديالنا. الله ينور. جوله كوريا مرحبا بهم مع الدريس ومهدي عبد الوهاب عادل كركوش. كوريا معروف مرحبا بهم. الله يكبر بك.